النظام الداخلي. تسمع تسمع تسمع. الامن طلعوهم برا. تفضل. انت تريد احيلك للسلوك النيابي، نزولا عند رغبتك تحال الى السلوك النيابي. ما من حقك تطالب، ما من حقك. نعم مكانكم، مكانك النائب احمد الكناني. سيدات السادة النواب اماكنكم، راح ادخل الحرس. مكانكم راح ادخل الحرس. مكانكم راح يدخلون الحرس. مكانكم راح يدخلون الحرس. مكانكم. تسمع النظام داخلي. تسمع تسمع تسمع. الامن طلعوهم برا. اقعد مكانك، هذا دوري. مكانك مو شغلكم، اقعد مكانك، اقعد مكانك. يدخلون العسكر، يدخلون العسكر. هذا اخلال بالنظام، اخلال بنظام الدولة.